السلام عليكم. هذا بالنسبة لدرس ولا تاني درس في الميكانيك، هو إكزومبل داكسيون ميكانيك، أمثلة على تطبيقات ولا تأثيرات ميكانيكية. دونك نوسيون دو فورس، مفهوم القوة، مفعول القوة. Une action ou تأثير ميكانيكي exercé sur un objet. إذا واحد التأثير ميكانيكي يعني تأثيره أو تأثير ميكانيكي مطبق على واحد على جسم، يمكن le mettre en mouvement، إذا أن يجعله في حركة، modifier sa trajectoire يعني تغيير المسار ديالو و sa vitesse وحركته، لو ديفورمي شوية هو. هذا هو. دونك من هنا كنا جبنا لي دو زيفي، كاين ان افي ديناميك و ان افي ستاتيك، مفعول تحريكي و مفعول سكوني. كاين لي زاكسيون ميكانيك ا ديستونس و كاين لي زاكسيون ميكانيك دو كونتاكت. بالنسبة لصنفا القوة كاين تأثيرات ميكانيكية عن البعد وكاين تأثيرات ميكانيكية تماس. Donc les actions mécaniques à distance ne nécessitent aucun contact entre les deux corps. Donc les deux corps يعني جسمان كاين لاخر كيتسمى لاكتور يعني جسم المؤثر، et le receveur هو جسم مؤثر عليه. إذا لا يستلزم يكون تماس بينهم. امثلة les actions électriques، التأثيرات الكهربائية. التأثيرات الكهربائية المثال اللي معروف هو إذا حك مثلا قلم من بلاستيك بشعر ولا بالفرو ولا بالقماش، وعند تقريبه من قطعة صغيرة من الورق نلاحظ بأنه يجذب قطعة، وهكذا نقول بأن يتعلق الأمر بين une action électrique à distance. Les actions كاينين également magnétiques. خير مثال هو يعني عندما يجذب المغناطيس مثلا فلزات خاصة الحديد، يعني كنمثلو أو كنمدوجو هذيك الجذب بواحد القوة مغناطيسية à distance. et de pesanteur، فين كاين البوزونتور في الثقالة، يعني كنتقلب القوة المطبقة من طرف الأرض إلى الأجسام المحيطة بها، وهي أيضا c'est une force à distance. Donc on passe aux actions mécaniques de contact. Donc les forces de contact se manifestent lorsqu'un corps est en contact avec un autre corps. Donc il n'y a pas de E. Donc هنا les forces de contact comme son nom l'indique كما يعني يشير إليه يعني المعنى ديالو ولا الاسم ديالو يعني التماس، عندما يكون تماس بين جسمين، يعني جسم مؤثر و جسم مؤثر عليه. دونك فورس دو كونتاكت ريبارتي. دونك هنا كاين نوعان ديال القوة التماس، كاينة القوة الموزعة ريبارتي. دونك لي فورس دو كونتاكت ريبارتي سيكزيرس اون بليزيور بوان، يعني كتطبق في مجموعة من النقاط، سوفون غالبا سور توت اون سورفاس، يعني غالبا هادوك النقاط كيمكن كيشكلوا واحد المساحة. مثال اكزومبل اكسيون دو لا تابل سور لو ليف، يعني تأثير الطاولة على الكتاب، وبالنسبة لو بوان ولا التأثير يتم على واحد المساحة اللي هي مساحة ديال الكتاب على شكل مستطيل. أما بالنسبة لاكسيون دو لير افيك او والهواء، donc action de l'air, donc sans E, ça c'est une erreur, sans E, donc l'action de l'air, الهواء sur le parachute على هاد المظلي، إذا هو تأثير تماس موزع على هاد جميع نقاط هاد المظلة هادي. أما بالنسبة لفورس دو كونتاكت لوكاليزي، القوة تماس الموضعة، كناخدو مثال واحد سيبور، واحد الحامل، وهاد الحامل كنعلقو في الطرف ديالو أو كنشدو خيط، يعني من واحد الطرف ديال الخيط كنعلقو كنربطوه بالحامل، الحنفيل هو الخيط،
وفي الطرف الآخر كنلقاو هاد الجسم اللي سميناه اس اللي يعني الشكل ديالو على شكل مكعب ولا مربع في المستوى مكعب في الفضاء. إذا le fil exerce sur le corps une force notée vecteur force du contact localisé au point. إذا يقول بأن هذا الخيط يطبق قوة على الجسم اس رمزنا لها بإف متجهة، بحيث نقطة التأثير ديالها هي النقطة أ. إذا هنا قبل أولا خصنا نحددو المجموعة المدروسة سكون نابيل لو سيستيم إتودي هو لو كور اس. إذا القوة المطبقة عليه كاين الوزن ديالو إلى جانب هاد القوة. إذا الوزن هي سوت اون فورس ا ديستونس وعلى البعد، إلى جانب القوة المطبقة من طرف الخيط على الجسم اس اللي هي سوت اون فورس دو كونتاكت، وهاد كتكون تتم في هاد النقطة. دونك سيت اون فورس دو كونتاكت لوكاليزي. لوكاليزي كنحدد لو بوين سي لو بوين أ. دونك هاد لا فورس ولا لو فيكتور فورس عنده 4 caractéristiques. Le point d'application sur le point 1, la direction c'est la direction c'est la droite. Les quatre comptes verticales, le sens c'est vers le haut et l'intensité c'est ce que mesure le dynamomètre. Donc ici il y a les forces extérieures et les forces antérieures. القوة الداخلية والقوة الخارجية. دونك بالنسبة للقوة الداخلية ولا القوة الخارجية هادو عرفناهم بالنسبة للماذا؟ بالنسبة للمجموعة المدروسة. حتى كنكون عرفت المجموعة المدروسة و يعني انطلاقا من هاد المجموعة المدروسة نقدر نقولك واش هاد لا فورس سيت اون فورس اونتيريور ولا انتيريور ولا اون فورس اكستيريور. On va lire. On appelle force antérieure ou intérieure une force exercée par une partie du système sur une autre partie du même système. Donc كيقول لك القوة الداخلية هي القوة اللي كيطبقها une partie du système، يعني واحد جزء من هذه المجموعة sur une autre partie على جزء آخر من المجموعة ولكن كينتمي لنفس المجموعة. حنا غنشوفو المثال. بينما la force extérieure, القوة الخارجية c'est quoi? C'est toute force exercée sur le système par un objet. هاد l'objet هذا n'appartient pas à ce système. Donc je résume. Une force intérieure هي القوة اللي كيطبقها مطبقة من طرف ان اوبجي واحد الجسم كيطبقها على واحد الجسم، يعني بحيث كيكونوا في نفس المجموعة المدروسة بجوج. alors que la force extérieure هي لا فورس اللي كيطبقها الجسم خارج المجموعة المدروسة لا ينتمي للمجموعة المدروسة. On va prendre un exemple. Donc l'exemple 1, le système étudié le corps S. المجموعة المدرسة هو الجسم S. إذا غناخد نفس لو فيل لو سيبور وعندي لو سيستيم. دونك إلا خديت لو سيستيم étudié المجموعة المدرسة عندي هو الجسم S، كنقول لك مثلا هاد لا فورس F exercée par quoi؟ par le fil sur lequel c'est une force extérieure. لماذا؟ لأن المجموعة المدرسة عندي أنا هو الجسم S. إذا هذا لو فيل الخيط بالنسبة للمجموعة المدروسة راه سي شي حاجة اكستيريور. دونك لا فورس ديالو سي اون فورس اكستيريور. نفس الشيء إلا خديت مثلا الوزن ديال هذا الجسم اس، الوزن بي كيكون هنا، كيكون نقطة التأثير هو مركز ثقل الجسم اس. الوزن أيضا حتى هو واحد المتجهة القوة اللي كتطبقها الأرض على الجسم اس وهي قوة عن بعد، حتى هي سي اون فورس اكستيريور. L'exemple 2 دابا غناخدو لي سيستيم étudié شنو فيه لو كور زايد لو فيل ديال لاحظتي دورنا عليهم. هذا راه contourner le système étudié sur le fil plus le solide. إذا la force maintenant cette fois-ci la force F vecteur force exercée par le fil sur le corps solide c'est une force intérieure
Pourquoi? Parce que le fil fait partie du système étudié formé d'une part du fil et d'autre part du corps. Maintenant, on passe à une nouvelle notion, c'est la force pressante. باللغة العربية la force pressante هي القوة الضاغطة. المثال اللي غناخدو عن غاز كونطوني دوز ان بالون، إذا واحد الغاز كيكون في واحد يعني في بالون، مثلا بالون، هذاك الغاز في كنفخو مثلا كيكون مثلا واحد الجزء كنفخو منو كندخلو الغاز وكنسدو، كيقولك اودي هاد الغاز اللي كيكون داخل exerce une force de contact كيطبق واحد القوة ديال التماس يعني reparti موزع sur les parois de celui-ci ديال يعني celui-ci كترجع le ballon sur les parois du ballon. Cette force appelée force pressante يعني القوة الضاغطة. إذا هاد الغاز اللي كيكون هنا مثلا بحال الهواء كيطبق واحد القوة التماس على الجوانب ديال هاد البالون هادوما. إذا كيكون القوة التماس يعني كتكون دو كونتاكت ريبارتي موزع بمعنى كتكون على واحد المساحة اللي هي لاحظتو هاد المساحة هي هادي. إذا إلا خدينا هاد لو بالون على شكل كرة يعني غتكون المساحة هي مساحة الكرة. ميتنون بلونجون لو بالون بيرسي، غنشدو هاد لو بالون هذا وغادي نحاولو نديرو فيه واحد الثقب وغادي نديرو اش غندير له، سنغمره في واحد مثلا في واحد الحوض من الماء ونلاحظ ماذا سيحدث. دونك بلونجون نغمر لو بالون بيرسي يعني بثقب دون ان اكواريوم، دونك واحد الحوض فيه ماء. لو غاز سون ايشابي يعني الغاز الذي يخرج ولا الذي يتسرب هو كما تلاحظون في الصورة، يعني الفقاعات ديال الهواء كتكون لي واحد الخط. تلاحظوا بان هاد الفقاعات فيها جزيئات ديال الهواء اللي كتخرج وفق واحد الخط كيكون مستقيم. لو غاز سيشاب بيربونديكولير على مونبران، اذا كيخرج يعني عمودي على هاد الجزء هذا ديال شنو ديال البالون. Donc la force pressante petite, donc vecteur force exercée par le gaz est toujours perpendiculaire à la paroi. إذا الخلاصة ديال هذا كيقول لك بأن هذيك القوة بأن هذيك هنا باش نعرفو مثلا هنا دونك إبراز القوة بأن هاد الهواء اللي كيكون هنا كدير واحد القوة ضاغطة. دابا خصنا نشوفو لا لين داكسيون يعني خص التأثير ديال القوة الضاغطة، التأثير هو عندها كندير واحد الفتحة كيخرج الهواء كيدير واحد الخط اللي كيكون عمودي ولا كيكون مثلا بحال هاد لو بالون كيكون بحال لو سيركل، بمعنى هذا كيخرج عمودي كي على هاد المماس، على المماس ديال الدائرة. دونك كيكون بيربونديكولير فيما يخص لا لين داكسيون التأثير. دونك دون لور دونك هنا غادي نعرفو لا فورس بريسون د القوة الضاغطة على مستوى الذرات والجزيئات. دونك دون لور موفمون ديزوردوني تنتكلم على لي موليكول بيان سور اللي كيكونوا ليا دونك ان فلويد هو الماء، يقدر يكون ان غاز ولا ليكيد سائل. يعني دوك الجزيئات في حركتها غير مرتبة العشوائية سوبيس ان ميلتيتود دي شوك، يعني كتخضع يعني العديد من الصدمات والتصادمات sur la paroi. يعني هاد لي شوك كيكون فيما بينها لي موليكول كيكونوا دي شوك ما بينها يعني تصادمات ما بينها وتصادمات ما بين لا paroi يعني الجانب ولا الجوانب ديال لو ريسيبيون الإناء بيان سور الجوانب الداخلية كي لي كونتيان. دونك يريزيد دو سي شوك يعني هاد الاصطدامات ينتج عنها ان اكسيون تي سيكزيرسون سور لا باروا واحد القوة ولا واحد التأثير اللي نمنجناه par une force pressante. Et donc la force pressante est dirigée perpendiculairement à la surface de la paroi sur laquelle elle s'applique. Donc on va prendre un exemple هنا. إلا خديت مثلا القرعة، خديت واحد القرعة وشديت قطعت واحد الجزء منها قطعته وجيت لصقت بلاصتو، شنو لصقت واحد الطرف من البلاستيك مثلا ميكا، لصقتو هنايا بالكولا من الداخل. قلعت بانني عندما غندخل هاد القرعة قلعت بان هاد كتسمى لا مونبران،
إلاستيك. ممبران إلاستيك هو الغشاء المطاطي. كنلاحظو بأنه واش كيوقع له واحد الانحناء نحو الداخل، نحو الداخل. إذا كنقولو بأن هاد الفلويد اللي هو الماء كيطبق واحد القوة على هاد المساحة ديال هاد لا ممبران، بحيث المنحى ديالها كيكون نحو الداخل، ولا لا ديريكسيون ولا لينداكسيون كتكون عمودي بيربونديكولار لهاد لا ممبران. Donc, bien sûr, la force, donc l'unité internationale sur le Newton, et la force pressante exercée par un fluide sur la surface d'une paroi plane. Donc, une paroi plane, le génie qui compte plane, يعني مستوي هذا plane. هذا plane كنقصدو بيه plane. هذا n'est pas plane. Est représenté par un vecteur. Bien sûr, en physique, on représente la force par un être mathématique, c'est les vecteurs المتجهات. Donc, quelles sont les caractéristiques? Donc, le point, donc مميزات القوة qui est le point d'application نقطة التأثير, c'est le centre de la surface. Donc, هذه la surface du contact, هذه المساحة ديال التماس. المركز ديال هذه المساحة هو C. Donc, C c'est le point, هو نقطة التأثير هذه القوة ديال مطبقة من الطرف المائي le fluide sur هذه la membrane élastique. La direction perpendiculaire à la surface. Donc, الاتجاه كيكون عمودي على هاد المساحة. Donc, le sens بالنسبة لا ديريكسيون كيكون عمودي درناها بتجربة ماشي جبناها من راسنا، تجربة اللي لقات بأن لا لينداكسيون كتكون عمودية على هاد المساحة ديال التماس. وفيما يخص لو سونس سي دو فلويد فيغ لا سورفاس، يعني من المائع من لا فلويد نحو يعني لا سورفاس. والانتونسيتي بون الانتونسيتي كاينه واحد الطريقه باش كنحسبوا الانتونسيتي ديال لا فورس بريسون. بالنسبه لي غاز يمكن يحسب لا بريسيون ديال الغاز بالمانومتر، ونعرف لا سورفاس دو كونتاكت، وندير لو برودوي جداء ديالهم بوغ تروفي لا فورس دو بريسيون دو غاز. ونفس العملية غنديروها بالنسبة للليكيد. دونك لا بريسيون الضغط واحد المقدار سيت اون كروندير ماكروسكوبيك، واحد المقدار يعني شكون يعني مقدار فيزيائي كيكون يعني ماكروسكوبيك، يعني كيكون على السلم يعني ماكروسكوبي، يعني السلم نقدر نقولو على السلم البشري مثلا كنعرفوه. دونك لا بريسيون سي لا فورس سو لا. دونك لا فورس سي شنو هي لا فورس؟ هي لا فورس دو بريسيون ولا لا فورس بريسونت اللي كتكون ديال الغاز ولا ديال الليكيد. و اس سي لا سورفاس دو كونتاكت. ودونك لا بريسيون كنعرفو ديجا لونيتي انترناسيونال سو لو باسكال، وكاينين لي زوتر يونيتي براتيك العملية comme le bar, l'atmosphère et les centimètres ديال الميركور ديال الزئبق. La pression atmosphérique. Donc, هاد la pression اللي دابا درنا c'est la pression du gaz, c'est la pression des fluides. هي الضغط ديال واحد الماء يقدر يكون ان غاز ولا ان ليكيد. Maintenant la pression atmosphérique هو الضغط الجوي. هو الضغط c'est quoi la pression atmosphérique? La pression atmosphérique est la pression de l'air dans les conditions. Bon, هو الضغط الهواء، وبالضبط هو الضغط الذي يطبقه الهواء الأجسام المحيطة به. لا بريسيون اتموسفيريك شنو هي القيمة ديالو؟ سي اون اتموسفير. بيان سور في لا طومبيراتور امبيونت، يعني في درجة الحرارة الاعتيادية. يعني درجة الحرارة الاعتيادية شحال كتساوي؟ حتى هي كتساوي 20 دوغري سي. Bon, ici un rappel, donc vous avez déjà vu la première année collégiale. Donc l'atmosphère terrestre est constituée des mélanges gazeux. L'air est formé essentiellement de dioxygène et de diazote. La pression de l'air qui nous entoure s'appelle la pression atmosphérique. La valeur de la pression atmosphérique normale est donc une atmosphère qu'on appelle le Pascal sur ce titre de conversion. Et en ce qui concerne la mesure de la pression, pour mesurer la pression d'un gaz نستعملو ان مانومتر، وفيه نوعين، كاين ابسولي
يعني ابسولو كيعطيني القيمة مباشرة ديال الغاز مباشرة. بينما ديفيرونسيال كي شنو كيدير كيدير لي الفرق ما بين لا بريسيون. قال كي دون لا ديفيرونس اونتر لا بريسيون دو غاز اي لا بريسيون اتموسفيريك. الديفيرونسيال ما كيعطينش مباشرة القيمة ديال الضغط، ولكن كيدير واحد الطرح، عملية طرح، كيشد لا بريسيون ديال الغاز وكينقص منها لا بريسيون اتموسفيريك وكيعطيك هاديك لا بريسيون لي ديال الغاز. Donc si vous n'avez pas de questions, donc n'hésitez pas de poser les questions. donc الدرس سهل جدا وبسيط المهم هو بصفة عامة لا بريسيون ديال الغاز بصفة عامة كتكون تري غروند، كتكون كبيرة على لا بريسيون اتموسفيريك، لأن واحد البريسيون اللي كيكون محجوز في واحد الغاز محجوز في واحد الإناء كيكون كبر من سميتو. Et donc merci pour vos attentions. Si vous avez